Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Moi ça va الحمد لله يا ربي، الحمد لله ونشكروه. اليوم جيتكم ب une nouvelle vidéo. بغيت نبارطاجي معاكم الحشايه اش درت، بغيت نبارطاجي aussi معاكم deux recettes. ان شاء الله la vidéo تعجبكم. Et là les filles، كي دخلت للدار شربت قهوتي وريحت شوية، ودروك غادي نبارطاجي معكم la première recette. غادي ندير les moules. J'ai acheté 3 barquettes، كل barquette فيها 1 كيلو 400، donc en tout ça fait 4 كيلو 200. Mais راكو عارفين les moules فيهم غير ال coquillage كبير والماكله داخل فيهم حاجة صغيره. Donc غادي نبدا نغسلهم دروك، وهي اكثر حاجة نكرهها في les moules هي الغسيل تاعهم والنقا تاعهم، لا خاطرش ياخذ وقت بزاف. خاص تاني نغسلوهم مليح بهذاك الرملة، بهذاك les coquillages اللي يكونوا لاصقين فيهم. خاصك تكرطيه حبه بحبه مليح باش ما تلقيش هذوك الشعرات في la sauce تاعك et cetera. Donc هنايا غادي درتهم هكذا في الماء باش يرطبوا لي شوية، en même temps راني نحك فيهم حبه بحبه، parce que تلقي لاصق فيهم le sable، تلقي في les coquillages لاصقين فيهم صغار، واحد الشعرات هكا تاني خارجين منهم. Du coup خاصني نقيهم حبه بحبه باش يجوا غاية في la sauce، ما يطلقوليش الوسخ. Making up for everything we ever missed. Yeah, there's something about your sweet smiles just different this time. So baby, lean in like you mean it. Put your lips on mine. We don't gotta stay friends forever. We can cross that line together. Find love, baby, never say never. After all this time, I just want to take a step in a new direction. I wanna tell you what I failed to mention. We can fly a couple of birds of a خاصك vraiment تنقيهم حبه بحبه كيما هكذا باش كي يطيبوا لك ما يخلولكش هذيك الرملة وهذيك الشعرات اللي يخرجوا منهم وهذاك الوسخ في la sauce تاعك تحسيهم في الفم تاعك. Donc c'est mieux تكرطيهم bien وتغسليهم bien في الماء كيما راكم تشوفوا، حتى نشوف الماء صفا نعرفهم بلي c'est bon راهم نقيين. Après من نشللهم كيما راكم تشوفوا، غادي نقلعهم دروك. Après نديرهم في une bassine هكا باش يقطروا لي. Après نفوتو la deuxième étape اللي نطيبو فيها la sauce. We don't gotta stay friends forever. We don't gotta stay friends forever. No, no. Feels like I've known you my whole life. Been nothing more than friends this whole time. Summertime skipping rocks so innocent. I never thought I'd ever hold your hand. ودروك غادي نفوتو باش نوجدو la sauce اللي غادي نطيبو فيها les moules. Donc نستحقو حبه بصله بيضاء complet قطعتها رقيقه، حبه بصله حمراء، وخمس فصوصه تاع الثوم مرابين، وهنا ثلاثة تاع les carottes râpées، وحبه ليمه، وعندي هنايا ربطه صغيرة تاع زعتره. وعندي 3 ورق تاع رند، وفلفل كحل، وفلفله حمراء حارة، والملح، ومعدنوس ربطه كبيرة تكون قطعتها vraiment رقيق. وفي القدرة غادي نخير قدره كبيرة على حسب les moules يكونوا عندي. درت الزيت ودرت مغرف تاع دهان كبيرة. غادي نقلي فيهم البصله الحمراء والبيضاء مع الثوم، نقلوهم bien حتى يبداو يطيبون يتقلوا غاية. عادك نزيدو عليهم les carottes باش يتقلوا مع بعض. وكما راكم تشوفوا هكذا كي البصله تقلت لنا bien وبدات تذوب لنا، زدت عليها les carottes، وثاني les carottes غادي نبداو نقلوهم حتى يذوبوا لنا غاية. الا شفتوا بدات تنشف، زيدوا معاها شوية زيت هكا باش ما تلصق لكمش. Donc راكم تشوفوا دروك les carottes ها هي دابت بدات تنقلى. Donc زدت عليها les épices وداك المعدنوس الزعتره والورقة تاع الرند. غادي نقلوهم شوية باش هذوك les épices يحموا ويطلقوا بنا شابه. Donc نخلطوهم دائما باش ما ينحرقوناش. وهنايا غادي نعصر حبه lime complet، نعصرها في هاد la sauce. Après نزيد عليها 400 مليلتر تاع la crème fraîche. لا درتو la crème fraîche liquide donc زيدو 400 مليلتر، ولا زدتو la crème fraîche تكون ثقيلة donc زيدو نص تاع la boîte تاع une boîte كبيرة. Après la sauce هي كي خلطتها راكم تشوفوا كيما هكذا. Donc غادي نزيد فوقها les moules هذوك اللي قطرولي. غادي نبقى نخلط هذيك la sauce مع les moules، essayer هذيك la sauce نطلعها من تحت. C'est pour ça قلت لكم ديروا قدره كبيرة باش هكا تسهل عليكم في التخلاط. المهم خاصكم تخلطوهم bien باش هذيك la sauce تتخلط bien مع les moules، وهذيك les moules يطيبوا ويتشربوا هذيك la sauce اللي طيبناها، لاخاطش غادي كي نغطوا عليهم les moules غادي يبدو ينحلوا، وكي ينحلوا يطلقوا la sauce تاعهم. لا قعدوا يطيبوا غير في la sauce تاعهم غادي يطيبوا لنا سامطين. C'est pour ça كل خطره تقعدوا تخلطوهم باش تتشرب bien la sauce. وهنايا غادي نفوتو pour la deuxième recette. C'est un dessert que j'ai préparé, c'est des gaufres avec une autre façon. غادي نوريكم la recette هذه، c'est une nouvelle recette. We can give this whole town something to talk about. We don't gotta pretend, don't gotta dance around it. ودروك غادي نوجدوا la pâte تاع les gaufres واللي غادي نطيبوهم في هاد l'appareil. C'est pas comme l'appareil الاخرى تاع les gaufres normal، هادي طيبهم avec une autre façon. Donc غادي ندير زوج حبات بيض ها هما، غادي نحطهم ونزيد عليهم 20 grammes de sucre. من بعد نزيد عليهم قريصه تاع ملح صغيرة، وغادي نضربوا كلشي حتى le mélange يولينا bien. Et maintenant غادي نزيد عليها 12 غرام تاع زبدة تاع دهن، ومن بعد ندربهم شوية. Après نزيد عليهم الحليب غادي نحتاجو 150 مليلتر، هكا نزيدو غير بشوية en même temps رانا ندربو. ودروك غادي نزيد 120 غرام تاع la farine، من بعد نخلطها بال batteur حتى تولي mélange، ومن بعد نزيد عليها مغرف صغيرة تاع la levure chimique ومغرف صغيرة تاع la vanille. وهنا راني نخلط كل شيء حتى تولينا une pâte. ودروك غادي نطيب les gaufres في هاد l'appareil. Donc غادي juste ندهن هذيك l'appareil بشوية تاع زبدة، لاخاطش déjà le beurre يعطي un bon goût les gaufres. Donc هكذا دهنتها، ومن بعد دروك غادي نبدو نطيبو. Donc ما نعمرش la louche بزاف، نعمر غير النص كيما هكذا، parce que غادي كي نبلعها l'appareil غادي ت appuyer عليها، donc la pâte تكون كترو، donc غادي تخرج لنا. Donc هكذا راهم يطيبوا. وهاد l'appareil الا كنت تحوسوا عليها شريتها في sur Amazon، donc sur Amazon تلقوها. وها هما كي طابولي. C'est juste كي كثرت شوية la pâte هي خرجت لي شوية، mais معليش après دوك الزيادة نقدروا نقلوهم من بعد. ودروك غادي نزيد نكمل الطياب تاعهم. وهنايا كي نقصت la quantité في la louche ها هما طابولي نيشان. ودروك غادي نفوتو باش نوجدو la crème pâtissière. غادي في la casserole نكب 500 مليلتر تاع حليب، ونزيد عليها واحدة تاع la vanille sucre vanillé، ونخلوهم يغلو. وهنايا غادي نكملو باش نوجدو la crème pâtissière. غادي ندير هنايا 2 jaunes d'œufs، 60 grammes de sucre، 60 grammes de maïzena. في les 2 jaunes d'œufs غادي نزيد عليهم 60 غرام تاع السكر، وغادي نخلطوهم حتى le mélange يولينا ابيض. بعد ال mélange كي خلطته ولا لي بيض، زدت عليه هنايا 60 غرام تاع مايزينا، غادي نخلطها غاية. ودروك صفيت هذاك الحليب اللي سخنته مع la vanille، ودروك راني نكب غير بشوية en même temps نخلط باش البيض ما يطيبلناش. ومن بعد كي نخلطوها bien غادي نردوها في la casserole باش نطيبوها باش تتقال لنا، mais en même temps كي تكون طيب راكو تخلطوا، ما تحبسوش التخلاط تاعها باش ما تلصقناش في la casserole. ودروك on va passer pour la décoration تاع les gaufres. عندي هنا la crème pâtissière وعندي هنا les fruits، عندي les bananes، عندي التوت الكحل والاحمر، وعندي les kiwis، وهنايا عندي les gaufres اللي وجدتهم معاكم. Donc غادي ندير la crème pâtissière في le fond تاع les gaufres هما الاول، ومن بعد نزيد فوقهم les fruits. تقدروا ديروا des fruits واحد اخرين، ديروا مشماش ولا الخوخ ولا اللي تبغوه نتوما. Nothing more than friends this whole time. Summertime skipping rocks so innocent. I never thought I'd ever hold your hand. Et le dosage تاع le sucre اللي عطيته لكم في la crème pâtissière، donc جات حلوة normale. كيما قلت لكم انا ما نبغيش الحلاوة بزاف، donc j'essaie ندير des gâteaux avec الحلاوة تكون normale. لا تبغوا نتوما حاجة حلوة اكثر، donc تقدروا تزيدوا شوية 20 grammes de plus par exemple باش يجيكم بزاف حلو. Mais انا pour moi c'était زعما top par rapport الحلاوة. وهنايا donc كي كملت لهم la décoration غادي نزيد فوقهم le sucre glacé كما كنتو تشوفوا pour la décoration. وصدقوني جاو بنان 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 وخفاف aussi. ان شاء الله نتوما تاني تجربوهم. There's something about your sweet smiles just different this time. So baby, lean in like you mean it. Put your lips on mine. We don't gotta stay friends forever. We can cross that line together. Find love, baby, never say never. After all this time, I just want to take a step in a new direction. Et voilà les filles, هايدا j'ai préparé ma table simple et rapide. Donc مع les moules درت معاهم des frites, c'est tout. Donc franchement صدقوني j'espère تسيو هاد la recette parce que جاو بنان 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 بزاف les filles. J'aimerais bien تسيوهم وتخلوا لي رايكم في les commentaires. ان شاء الله la recette تاع اليوم تكون عجبتكم. Même les gaufres بهاد la façon مع la crème pâtissière et les fruits تاني جاو يهبلوا. Dommage كنت باغي نزيد معاهم les fraises mais ما كانش كاين في le marché، donc درت معاهم غير هاد les fruits. ان شاء الله la table تعجبكم وان شاء الله les recettes تاني يعجبوكم. Nothing more than friends this whole time. Summertime skipping rocks. وهذه la sauce اللي طابو فيها les moules، donc درتها تاني de côté اللي بغا يزيد منها. But there's something in the sunset feels different this time. There's a feeling if you feel it, baby, I don't wanna hide. We don't gotta stay friends forever. We can cross that line together. حاجة طيبوها في الدار وتاكلوها برا c'est pas pareil du tout. Mon mari قال لي je préfère les moules تاعك 1000 خطره شابين وبنان على les moules اللي ناكلوهم برا، parce que à chaque fois ناكل les moules في les restaurants ما عندهم حتى goût، c'est un goût vraiment fade مع سامطين. المهم ان شاء الله la vidéo تكون عجبتكم. ما تنساوش ديروا لي abonner وما تنساوش تخلوا لي like و un commentaire, parce que كي نشوف les commentaires تاعكم ça fait plaisir. En plus تعطيني تاني l'envie باش نزيد نكمل وندير لكم les vidéos دائما. تهلوا في روحكم حبيباتي، نقول لكم نتلاقوا في une prochaine vidéo. Je vous embrasse très très fort, gros bisous.